قال أخبرنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا أنس بن شيبان عن أبي أبي بن أقرب عن أبي قال بأبي أنت وأمي أتوني قويا فزادهم قال في يوم فقال بأبي أنت وأمي يا رسول الله إني أجدني قويا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أجدني قويا إني أجدني قويا فما كان أن يزيده فلما ألح عليه قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام من كل شهر حافظ ما عند الشيخ من الصيام والحمد لله